بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد المصطفى وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. كثيرا ما سألني المربون عن عمل فيديو لنصائح تهمهم، واليوم بعد تحضير دام لي أكثر من أسبوع أحببت أن أوصيكم بهذه النقاط. أخوتي وأخواتي الأعزاء، أريد في هذا الفيديو شرح لحضراتكم أمور كثيرة واجهتني في عمل البيطري وأشكلت على بعض المربين في بعض الجوانب البيطرية من تشخيص وعلاج ووصف الحالة ومفاهيم بيطرية كثيرة ومتعددة. أريد أن أتطرق اليوم إلى معظمها أو مجملها وأشرحها لكم بشيء من التفصيل. والنقاط هي: أولا، أحد الأمور التي تشكل على بعض المربين عدم التفريق بين اللقاح والعلاج، وأنا أوضحت ذلك في فيديوهات سابقة، منها الفيديو الذي هو بعنوان فن إعطاء العلاجات البيطرية، فأرجو منكم مراجعته وفهم محتواه جيدا. ثانيا، النقطة الأخرى هي قسم من المربين يعتقدون أن الحيوان إذا أخذ لقاح معين سوف تحدث عنده مناعة ضد كل الأمراض. فمثلا إذا لقحنا لقاح نيوكاسل، مثلا نيوكاسل ديزيز، وحدثت إصابات بأمراض أخرى في الدواجن، فأجد المربي يلقي باللوم على الطبيب مثلا ويقول: ألم نلقح حيواناتنا باللقاح؟ أصلا ما يعرف أنه هذا لقاح خاص لمرض نيوكاسل، ويقول كيف أصيبت حيواناتي. فأرجو الالتفات إلى هذه النقطة، لأن لكل مرض هو موجود لقاح خاص به. وأما القسم الآخر من المربين والذين لديهم فهم نوعا ما لبعض الأمور يعني اللقاحية أو العلاجية، يقول أو يحترف كثيرا ويقول ويشكل حول اللقاح والأمراض، يشكل على موضوع أخذ اللقاح، ويقول كيف أصيبت الحيوانات بهذا المرض وهي ملقحة. أولا، هذه الأمور أريد أن أشرحها في موضوع المناعة واللقاحات، وإن شاء الله يكون موضوع شامل لفهم اللقاحات وما هي الفترة التي بعد التحصين التي يكتسب فيها الحيوان اللقاح بصورة كاملة، وما هي الأمور التي يجب أن يطبقها أيضا الملقح لحيواناته من إعادة الجرعة والالتزام بجدول اللقاحات إلى غير ذلك. كذلك الأمراض التي تصيب الحيوان وعدم أخذ العلاجات أثناء في نفس اليوم، مثلا من إعطاء اللقاح، أو العكس، يعني مثلا كان ماخذ أنتي بايوتيك أو الحيوان مريض أو غير ذلك ونعطيه اللقاح، هذا لا يجوز. إن شاء الله هذه الأمور كلها أشرحها في فيديو خاص يخص اللقاحات والمناعة إن شاء الله. ثالثا، أخوتي وأخواتي، طبعا عندنا موضوع غاية في الأهمية، وهو تاريخ أخذ الحالة المرضية. تاريخ أخذ الحالة المرضية، قد يسأل سائل: ما هو معنى تاريخ أخذ الحالة المرضية؟ دائما من تأتي للدكتور تشرح له الحالة، يسألك بعض السؤالات، هو يريد يأخذ منك تاريخ أخذ الحالة المرضية، فيجب أن تعطي الحالة بالضبط وتوصفها بالضبط للدكتور، لأن جملة واحدة منك قد تفي بالغرض. مثلا في الأغنام تقول له مثلا يوم أمس أو البارحة أكلت الحيوانات عند الأغنام كمية كبيرة من الخبز، أي الكربوهيدرات، مثلا التمر أو غيره. فجملة واحدة يستطيع الدكتور من خلالها أن يشخص المرض، هذا مهم جدا.
إضافة إلى طبعا الدكتور يحتاج في بعض الأحيان إلى أن يتقصى عن الحالة بأخذ تاريخ حالة مرضية، يعني قد يحتاج يسألك عدة سؤالات، ويحتاج أيضا إلى أن يشخص بأمور أخرى هو يعرفها، مثل يحتاج إلى تحليل أو سونار أو أشعة أو غير ذلك. هذه مفهومة من الإجراءات الروتينية للوصول إلى تشخيص المرض. رابعا، ما دام أنت، هذه نقطة مهمة أخرى وجوهرية، ما دام أنت قاصد دكتور معين أو عيادة بيطرية معينة، فيجب عليك أن تضع كل ثقتك بهذه العيادة وهذا الدكتور، وخاصة إذا كنت تراجع لي أكثر من مرة. فبعد ما معقولة أنه لحد هذه اللحظات، يعني مثل ما يقول، جربت الدكتور وشفت كفاءته وشفت العلاج، فما يصير أنت يعني تأتي وتتكلم بأمور لا سمح الله غير لائقة. إذا ما عندك ثقة بهذه العيادة والدكتور، لا تراجعه وانتهى الموضوع. أمور أخرى كثيرة أنا إن شاء الله أشرحها، يعني تساعدنا وتفهم المربين وتوضح النصائح هذه جميعها، لأن مثل ما نعرف هناك فيديوهات تكمل فيديوهات أخرى. مثل ما قلتها هسه قبل قليل، أنه أشرح موضوع اللقاحات والمناعة، هذا يساعد في فهم نصائح للمربين. لا بل كل الفيديوهات اللي عرضتها إذا أحد يتابعها راح تساعدنا في نصح المربين. وأنا غايتي من هذه القناة هو نصح المربين، وحتى يكونوا ناجحين في تربيتهم للحيوانات، كل من ونوع التربية اللي يربيها. مثلا أحدهم يربي القطط، الآخر يربي الكلاب، الثالث يربي الطيور، وهكذا. نقطة مهمة أخرى أريد أن أنوه إليها، أنه مع العلاج تكون النسبة بعض الأحيان، مع العلاج في بعض الحالات تكون نسبة الشفاء قليلة. هذا يرجع إلى أسباب وأمور أخرى يجب أن يعرفها المربي، وإن شاء الله أشرحها في موضوع النسب المئوية. راح أسميه موضوع النسب المئوية، أشرح لكل مرض أريد أتطرق إليها بشيء من الاختصار. لكل مرض هناك نسبة شفاء، نسبة إصابة، نسبة هلاكات، فهذه إن شاء الله أشرحها بالتفصيل إن شاء الله الممل، وتحتاج أيضا مني بورد، يعني صبورة، وأشرحها على صبورة وعلى لكي تكتمل عندكم الصورة. موضوع آخر هو أجرة العلاج. لا تجعل يعني ارتفاع سعر العلاج أو انخفاضه هو فد انديكيتر عندك يعني كفاءة هذه العيادة أو عدم كفاءتها. أجرة العلاج ما لها يعني علاقة بكفاءة هذا الدكتور أو العيادة البيطرية، لأن بعض العيادات أجورهم غالية، بعض العيادات وسط، بعض العيادات أجورهم قليلة. فأرجو الانتباه إلى هذا الجانب، وإذا قدرت إن شاء الله أيضا أخصص لهذا الموضوع فيديو خاص به. سادسا، موضوع المظاهر الخارجية. كثير من الأونرية أو أصحاب الحيوانات عندما يأتون إلى العيادة ينظرون إلى المظاهر الخارجية، الأبهة والديكور العيادة وإلى غير ذلك. هذا شيء مطلوب طبعا من الطبيب البيطري، لكن أنت، أنا بنظري أهم شيء هو فهم الحالة من قبلك وقبل الدكتور البيطري. لأن احنا هنا بصراحة في تشخيص المرض موجودين احنا ثلاثة: الدكتور، صاحب الحيوان، والحيوان. هذا مثلث أنا أسميه. الحيوان لا حول ولا قوة، يجب أن يتساعد الدكتور مع صاحب الحيوان في تشخيص المرض.
يبعدون عنهم كل هذه الأمور، المظاهر الخارجية، الإجرة، غيرها من الأمور. هم تركيزهم يجب أن ينصب إلى تشخيص الحالة. النقطة الأخرى، النقطة السابعة، موضوع الالتزام بالتوصيات. طبعا ليس فقط الدكتور يعطي علاج ويقول لك الله وياك، لا. هناك توصيات، مثلا تغيير الأكل، أو يعطي بعض الأكل للحيوان مع العلاج، أو يبعد عن هذا الجو مثلا، أو سوي فلان شيء أو سوي فلان شيء للحيوان، أو راجعنا بفلان يوم، أو